2011. أخلص التماني وأطيب التحايا، راجين أن يحفل العام الجديد بالهناء والرخاء، ونفترق على أجواء من العفوية والطرافة رصدناها لكم على حين غفلة وانهماك للزملاء خلال أداء مهامهم. نسمع فيكم مليح، راني مبلاسي la pastille، mais la voix تاعكم راهي شوية مخصوصه، لازمكم vitamine C. دليني شويه، دليني، راهم يضحكوا عليا، s'il te plaît. لا لا، خا زدت بين دني بعد. ايه شحال كافيا، ايه شحال كافيا، ايه شحال كافيا. ميميسا. ميرسي ميميسا. الله يسلمك. حاشا حاشا حاشا. الله يرضى عليك. les antennes واش ندير لهم؟ ما حبوش. ها انا ما جبت ليهمش. درت ليه ماش. اني فلونة. في 3 minutes. ها اسمع اسمع، ما تمسخريش بياتي ثاني، يرحم بابك. ماشي محقورتي يا جارتي الله. هاد ال sujet اللي ما فهمتوش، والله ما على باليش، والله ما فهمت واش على واش يهضر، والله ما فهمت. imaginez. حراج حراج خير، كيفاه؟ حنا رانا مسنيين في la place تاع الحراج. ها les anciens تاع الحراج حنا. تعبيد الطريق، توسيع شبكة الصرف الصحي تعبيد. أموال ترصد وإمكانيات تسخر. C'est bon؟ C'est bon؟ هذه القمة يعد أرضية جديدة. Pardon. نشوف حس، نشوف حس. خطة تنموية متكاملة. استنى نشوف، استنى نشوف. على الثقافة الصحراوية من سيسهم في إبراز والتعرف على الثقافة الصحراوية من والفضل في ذلك يرجع إلى طاقم الإجلاء وإلى نعاودها مرة. صبروا بقاو كيما راكم. معليش صبروا بقاو كيما راكم. أنا بصح ديروا روحكم normal، وقفوا normal. هذيك فصحى ولا بدارجة؟ دارجة فصحى. فصحى.